عليكم، مرحبا بكم في كوزينات منيا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ما خاصكم خير ان شاء الله. بغيت نوريكم اليوم فكره غداء او عشاء يعني سريعه جدا وشفويه. انا هنا درت سميتو البطاطا المقليه، صوصيت هذا مغربي الحار وماشي الحار، وسلطه بطبيعه الحال تيبغي كولا ولا براد ديال اتاي. وهنايا الخبز العربي باش مره نوريكم الطريقه ديالته ان شاء الله. بالنسبه لي سوسيس راه ما تقليوش، غادي تقبوه فقط وغادي تسخنوا المقلاه مزيان، عاد حطوا فيها لي سوسيس يطيب من جوج جهات، راه تطلق هذيك الزيودات. هادشي بين نقول لكم. نتمنى تعجبكم الفكره ديال غداء او عشاء شفويه. نتلاقاو في فيديو ثاني ان شاء الله. احبكم في الله، بسلامه.